مشاهدينا الكرام، شكرا جدا على 1,000,000 مشترك وعلى 50 مليون مشاهده على اليوتيوب. مش عارف اقول لكم ايه الصراحه، شكرا جدا على دعمكم لينا. هكون اسعد واحد لو عملت لايك للفيديوهات وشير للفيديوهات بتاعتي على الفيسبوك والواتساب، وتعمل كمان سبسكرايب للقناه، وما تنساش طبعا تفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. وهكون اسعد انسان لو كتبت كل اسئلتك ليا في الكومنتات، انا برد عليها كل يوم بنفسي. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. مشاهدينا الكرام، اسعد الله اوقاتكم بكل خير، سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. اهلا بكم ولقاء جديد مع الدكتور احمد ابو النصر، اخصائي النباتات الطبيه. برحب بيك يا دكتور. اهلا وسهلا بيك يا استاذ عمر. اهلا بيك واهلا بمشاهدينا الكرام. النهارده حلقه جديده هنتكلم فيها عن موضوع مهم جدا هيهم كل المشاهدين. زي ما عودناكم دايما، دكتور احمد ابو النصر بيجيب دايما كل ما هو جديد وفريد في علم النباتات وكلام موثق بدراسات علميه وابحاث علميه. يعني الكلام اللي عايز يتكلم فيه معاه لازم يجيب ورقه وقلم ويجيب ابحاث ويجيب سنين فاتت ويقعد يتكلم معاه. خلينا نتكلم النهارده عن هرمون النمو، بما اننا الحلقه الماضيه كنا بنتكلم فيه، فاحنا حابين ان احنا النهارده يا دكتور هرمون النمو نكمله، لان الموضوع مهم جدا بصراحه. انا مشتاق له من الحلقه الماضيه. طيب احنا قلنا يعني احنا بنتكلم عن دور هرمون النمو في اصلاح خشونه الركبتين، عشان بس الناس برضو تكون عارفه موضوع الحلقه بتاع النهارده اللي هو خاص بخشونه الركبتين وعامه اصلاح الانسجه الثلاثه. اصلاح الانسجه. قلنا ان في الحلقه اللي فاتت ان احنا في عندنا هرمون اسمه هرمون الكورتيزول. أيوة. الهرمون ده بيعمل تآكل للغضاريف. نعم. وقلنا اللي في عندنا هرمون تآكل للعظم. بالظبط، تآكل للغضاريف والعظم والعضلات، وبيحولهم كلهم لسكر. عشان كده اللي ونفسيه سيئه. صحيح، توتر عصبي ونفسيه سيئه جدا جدا واكتئاب وكل الامراض النفسيه اللي ممكن تتخيلها. نعم. لذلك احنا قلنا ان اي حد بياخد هرمون الكورتيزول لفتره طويله بتلاقي عنده خشونه شديده جدا كعرض جانبي ليه. اي حد حتى طفل صغير بيمشي على هرمون الكورتيزون لفتره طويله كقراص او كشرب او غيره، النمو بتاعه بيقف. ليه؟ لان هرمون النمو وهرمون الكورتيزول لا يجتمعان. كذلك هرمون الكورتيزول بيحب هرمون تاني هو هرمون الانسولين. دول احباب، الكورتيزول والانسولين احباب، انما هرمون الانسولين مع الوقت بيحصل مقاومه الانسولين. فلذلك اللي بياخد الكورتيزون لفتره بعد كده بيحصل له ضغط وبعد كده بيحصل له سكر. ودي الاعراض الجانبيه بكل بساطه لهرمون الكورتيزول، سواء انا خدته قراص او كنت تحت توتر عصبي مزمن ادى لافرازه بكميه كبيره جدا. وشرحنا في الحلقه اللي فاتت ازاي اللي احنا نوقفه، زي مثلا دور نبات الريحان، زي الشوكولاته، وزي الشاي الاخضر، وزي ميه فيتامين سي اللي هي دايب فيها ليمون، وزي الاكلات الجميله اللي فيها نسبه عاليه من البكتيريا النافعه اللي هي احنا بنسميها البروبيوتكس، زي مثلا الترشي، زي الزبادي، زي الفسيخ. الكلام ده كله شرحنا بالتفصيل القصه بتاعته. النهارده هنشرح هرمون تاني مش بيعمل هدد، ده هرمون جميل بيعمل اصلاح. النهارده هنتكلم عن هرمون النمو. كل ما هرمون النمو يقل في جسمك كل ما جسمك يحصل فيه تلف وما يحصلش فيه اصلاح. هرمون النمو ما بيطلعش لو انت نايم، عشان كده دايما تلاقي العيال الصغيره اول ما بتتولد بتنام لفترات طويله جدا، عشان هي بتطول وهي نايمه، ما بتطولش وهي صاحيه. نعم. وحاجه تانية مهمه جدا، هرمون النمو وهرمون الانسولين لا يجتمعان. يعني ما ينفعش ان انا اكل نشويات واخش انام فهرمون النمو يطلع، ما فيش الكلام ده. هرمون النمو ما بيطلعش مع هرمون الانسولين، فلذلك لازم تقفل بقك قبل ما ننام ب3 ساعات. هرمون النمو كمان في ميزه تانية، هو هرمون الذكوره. هما الاثنين دول اللي بيظبطوا العمليه الجنسيه لدى الرجال. فاذا وجد الضعف الجنسي دور ورا نقص هرمون النمو، دور ورا زياده هرمون الانسولين، ودور ورا نقص هرمون الذكوره. وداعا بقى المشاكل الجنسيه، وداعا مش عارفه ايه، عشان معانا عسل جبلي ومعانا مش عارفه ايه، لا ومعانا حبايه ايه وبتعمل ايه. لا هنعالج سبب ان شاء الله. أيوة. هنعالج سبب. هو ده اللي انا عايز اوصله للمشاهد الكريم، ان الدكتور احمد النهارده بيتكلم على علاج السبب، مش علاج العرض وترك المرض او توغل المرض في جسم الانسان. دكتور النهارده هرمون النمو كمان بيزيد مع الرياضه. يعني كل ما نلعب رياضه كل ما هو يزيد جدا، لان انت في الرياضه تكسير عضلات، فجسمك عاوز يصلح العضلات دي عشان يلحمها في بعضها تاني ويعمل اعاده بناء ليها تاني واعاده ترتيب ليها.
فبالتالي هرمون النمو بيطلع. فهرمون النمو ما بيطلع عشان يظبط عضلاتك اللي اتكسرت، بيقوم يزود الكتله العضليه، فبعد كده تيجي تخس بكل سهوله. لان انا عشان اخس محتاج ان الآلة العضليه بتاعه اللحم يكون زياده والدهون تكون اقل. كل ما اللحم يزيد كل ما معناها وانا قاعد وانا نايم احرق بكل سهوله وجسمي يحرق ما يخزنش دهون. نعم. اذا ده كده هرمون النمو. طب انا هرمون النمو عشان ازوده اعمل ايه؟ احنا عندنا كذا طريقه. اول طريقه باستخدام النباتات الطبيه. اول نبات طبي واهم نبات طبي بيزود هرمون النمو على الاطلاق ومنشور عنه دراسات كتيره جدا في القصه دي هو نبات الجينسنج الهندي اللي احنا بنسميه الاشواجندا. احنا عندنا كلمه جينسنج دي يا استاذ عمر بتتقال دايما على النباتات، يرحمكم الله، النباتات الطبيه المقويه. نعم. زي مثلا احنا عندنا مثلا الجينسنج اللي الابيض هي فيها باور. صحيح، اللي بتدي للبني ادم قوه وبتدي للبني ادم طاقه وبتدي للبني ادم قوه عضليه وبتدي له طاقه جنسيه وبتدي له تخليه شباب من الاخر. نعم. النباتات الطبيه كلمه جينسنج دي انت عندك اهم نوع من الجينسنج ده اللي هو الجينسنج الابيض اللي هو الجينسنج اللي هو الصيني. في عندنا كمان اللي هو الجينسنج الاحمر اللي هو الجينسنج الكوري. في عندنا الجينسنج بتاع اليونان اللي احنا بنسميه النوت جينسنج او بنسميه الجينسنج الكاذب. وفي عندنا الجينسنج بتاع اهل بيرو اللي احنا بنسميه نبات الماكا. الماكا ده هو اصلا اسمه جينسنج اوف بيرو، جينسنج اهل بيرو. احنا بقى عندنا هنا بقى الجينسنج الهندي اللي هنتكلم عنه النهارده. الجينسنج الهندي نبات طبي مشهور خالص باسم اشواجندا. نبات الاشواجندا او الجينسنج الهندي لما انت بتاخده بانتظام فانت بتزود انتاج هرمون النمو، فبالتالي بيزود لك الاصلاح، فبالتالي بيعالج لك الخشونه، فبالتالي بيزود الكتله العضليه بتاعتك. وخلي بالك جزء كبير جدا من سبب الخشونه ان الكتله العضليه بتاعت الفخذ بتكون قلت والكتله العضليه بتاعت عضلات الساق بتكون ضعفت. وبرضه الأربطة، لأن الأربطة أصلا هي عبارة برضه عن عضلات، سواء الأربطة الجانبية أو الرباط الصابونة أو الرباط الصليبي الأمامي أو الرباط الصليبي الخلفي. عاوز تصلح الحاجات دي لازم هرمون النمو. تاني حاجة أنت تعملها هي الصوم المتقطع. إحنا قلنا في الحلقة بتاعة الكولاجين إذا كنت عاوز تبني غضروفك عاوز تبني عضلاتك لازم تعمل نظام الصوم المتقطع. التفسير العلمي بتاع الموضوع ده إن هرمون النمو بيزيد مع الصوم المتقطع، بس إحنا عندنا آليتين للصوم المتقطع. الآلية الأولى اللي أنت تعملها 3 أيام ورا بعض وده بيزود هرمون النمو 300%. والآلية الثانية اللي انت تعمله 7 ايام ورا بعض وده بيزود هرمون النمو 1250%. طب انا عشان اعمل الصوم المتقطع اعمل ايه يعني؟ حضرتك تقفل بقك 16 ساعة شاملة 8 ساعات بتوع نومك. يعني انت مثلا لو بتخش تنام الساعة 12 بالليل هتقفل بقك حضرتك الساعة 9 مساء، لان ما ينفعش اللي انت تاكل قبل النوم ب3 ساعات. وتقوم من النوم تشرب ميه عادي. في الصوم المتقطع ده مش صوم اسلامي، احنا في الصوم المتقطع مسموح لنا الميه والمشروبات بدون سكر وبدون عصاير. يعني العصير ده اكل، السكر ده اكل، كده كسرت الصيام خرجت منه. في الصوم المتقطع انا ممكن اشرب قهوه عادي، شاي عادي، كركديه، نعناع، ينسون، الحاجات الحلوه دي كلها ولكن بدون سكر. صحيح. الساعه 1 الظهر ابتدي افطر. يعني انا اخر اكله ليا هي 9 مساء وبعدين اول اكله ليا 1 ظهرا. كده عدى عليها 16 ساعه بما فيهم ال8 ساعات اللي انا كنت نايمهم. نعم. مفيش مشكله خالص. اول ما تقوم الساعه 1 تاكل وتبطل اكل امتى؟ الساعه 9 مساء تاني. فانت بتحصر الاكل في ويندو، في نافذه من الساعه 1 ظهرا للساعه 9 مساء. من بعد كده بتوقف اكل، واول ما بتقوم من النوم بتكون برضو موقف الاكل لغايه الساعه 1 ظهرا. هو ده النظام الغذائي اللي احنا بنقول عليه الصوم المتقطع. 3 ايام ورا بعض يزودوا هرمون النمو 300%، 7 ايام ورا بعض يزودوا هرمون النمو 1250%. شد حيلك وخليك جدع بقى وطلع لنا من هرمون النمو كميه محترمه او يعني افراز محترم يعمل لك اعاده بناء وتنسيق لعضلاتك وغضاريفك وعظمك من اول وجديد. خاصه ان هرمون النمو لما بيزيد بيقلل هرمون التوتر العصبي الوحش بتاع الكورتيزول. اذا صوم وتصحوا. نعم، صوم وتصحوا هكذا قال النبي صلى الله عليه وسلم. خلينا نقول ان احنا في موضوع هرمون النمو موضوع كبير جدا. خلينا نقول ان احنا وقفنا عند هرمون النمو وحضرتك فصصت لنا موضوع هرمون النمو بكل اجزائه، ولكن خلينا نلم الموضوع بنقاط اساسيه للمساعده على النمو الصحيح. صحيح. يبقى اول حاجه الصوم المتقطع، ثاني حاجه النوم الكويس، ثالث حاجه الرياضه، رابع حاجه هي استخدام بعض النباتات الطبيه زي الاشواجندا
من النباتات الطبيعيه اللي بتساعد على هرمون النمو. وخامس حاجه والاخيره هي الحمض الامين الارجينين. الارجينين من الاحماض الامينيه اللي موجود بكثره على سبيل المثال في الكوسه، اللي موجود بكثره على سبيل المثال في بعض الاغذيه زي الترمس. ده بيساعد كتير جدا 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 في اعاده بناء هرمون النمو وانتاجه بكميه سليمه وصحيحه. نعم. لكن في الاساس طبعا هو الصوم والنوم، ده لازم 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 ما يعديش يا استاذ عمر. هناك اعجاز غير عادي في الصوم بتاع كل شهر عربي 3 ايام متواصله. مش ملاحظ اللي احنا بنعمل ده؟ ده حقيقي. يعني ده سنه اللي انت في الشهر العربي تصوم 3 ايام ورا بعض. ما هو في 3 ايام احنا بنصوم 3 ايام. ده حقيقي. من اللي علم الرسول عليه الصلاه والسلام هذا الكلام هو اللي العلم اكتشفه حاليا. لو عملت 3 ايام ورا بعض افراز هرمون النمو بيحصل فيه زياده على الاقل خالص 300%. نعم. لو عندنا شهر بحاله اللي هو شهر الصوم، شهر رمضان، ده انت بقى مش بتطلع فيه هرمون النمو، ده انت بتعمل اعاده بناء لجسمك وترتيب تاني. بس احنا للاسف اللي بنبوظ شهر رمضان بكثره النشويات وكثره الطعام، في حين اللي هو المفروض يكون شهر عباده وشهر استرخاء نفسي مع الله. فلذلك ينزل هرمون الكورتيزول ويحصل زياده في هرمون النمو اللي بيعمل لك اعاده بناء لجسمك تاني. نرجع تاني ونقول الاستروجين. طيب انا دلوقتي في سؤال مهم جدا دايما بتساله ليه يا دكتور احمد؟ معظم الناس اللي بيجي لها خشونه بتكون السيدات اللي بعد سن ال 45. بكل بساطه الست بعد سن ال 45 بيحصل لها حاجه اسمها انقطاع الطمس. ايه انقطاع الطمس ده؟ الدوره الشهريه وقفت. من الاخر المبيض ما عادش فيه بويضات تطلع وتعمل تنفجر وتطلع بيضه، والبيضه بعد كده تتخصب وتبقي حضرتك حامل. فاحنا بنسمي السن بعد ال 45 هو سن اليأس من الحيض. مش اليأس، بلاش كلمة يأس الوحدة كده. هو سن اليأس من الحيض أو انقطاع الطمس، أو إحنا بنسميه سن الأمل. في سن الأمل الست المبيض عندها خلاص وقف، ما عادش فيه بويضات بتطلع، فبالتالي وقف عندك إفراز هرمون الإيه؟ هرمون الاستروجين. اللي كان بيفرز هرمون الاستروجين اللي هي البويضة اللي كانت بتطلع ما عادتش بتطلع خلاص، فبالتالي ما عادش فيه إفراز هرمون الاستروجين، بقى فيه نقص فيه هرمون الاستروجين. هرمون الاستروجين هرمون بنائي، بيبني العظم، بيبني الغضاريف. فلو حصل نقص في هرمون الاستروجين بعد انقطاع الطمس بدون ما انت تعوضيه بحاجه تكون طبيعيه وما تكونش حاجه صناعيه، لان لو انت خدت الحاجه الصناعيه بتعمل سرطان زي الاستروجين ريبليسمنت ثيرابي، الاي ار تي اللي هو استخدام اقراص منع الحمل كبديل لهرمون الاستروجين، ادى لسرطان في الثدي مباشره وزادت عدد سرطانات الثدي بسبب هذه الاقراص. وبعد كده العلماء قالوا طب بلاش اللي احنا نستخدم الاستروجين ريبليسمنت ثيرابي اللي هو الاي ار تي، خلينا نستخدم حاجه ثانيه اسمها هرمونال ريبليسمنت ثيرابي اللي هو الاتش ار تي، اللي هو استخدام اقراص كومبايند من الاستروجين والبروجسترون. وجدوا برضه اخر بتعمل سرطانات، مفيش فايده. انت عاوزه ان انت تظبطي اعراض انقطاع الطمس زي الهبات الحراريه وزي الخشونه وغيرها، عليك وعلى الاغذيه الغنيه بالفيتو استروجينز، الاستروجينات النباتيه. وانا عشان ازود الاستروجينات النباتيه هنبتدي يلا نجيب ورقه وقلم مع بعض عشان نقول ازاي اللي احنا نعوض نقص هرمون الاستروجين بعد انقطاع الطمس لكل اخواتنا وامهاتنا، عشان نتجنب الامراض اللي بتكون موجوده بعد انقطاع الطمس اللي هي خشونه المفاصل، هشاشه العظام، امراض الشرايين، التاجيه بتاعه القلب. وانا عاوز اقول لحضرتك على حاجه يا استاذ عمر مهمه جدا. نادرا اما تلاقي ست عندها مشاكل في الشريان التاجي وهي لسه بتحيض. دايما المصايب والمشاكل بتاعه الشرايين عند السيدات دايما بتنشأ بعد سن اليأس من الحيض او انقطاع الطمس او بدايه سن الايه؟ سن الامل. طيب انا اول حاجه اعملها عشان خاطر ازود الاستروجين هو نبات اليانسون. بسم الله الرحمن الرحيم. وعشان كده اليانسون ما ينفعش مع الرجاله. اليانسون فيه مواد فعاله طبيعيه اسمها ماده طبيعيه اسمها استراجول موجوده في الزيت الطيار بتاعه. لو انا شربت اليانسون بانتظام 3 مرات في اليوم فانا كده بعوض الاستروجين اللي عندي نقص في جسمي، فبالتالي جسمي ما يحسش ان انا عندي مشاكل او ما يحسش ان انا عندي نقص في الاستروجين، فبالتالي جسمي ما يحصلش فيه خشونه، ما يحصلش الامراض المرتبطه بنقص هرمون الاستروجين زي الخشونه بتاعه المفاصل وزي هشاشه العظام. طيب احنا عندنا في دراسات بتقول الكلام ده؟ طبعا في دراسه منشوره
يوم 17 نوفمبر 2004 بتؤكد ان استخدام اليانسون بانتظام من النباتات الطبيه اللي بتعالج هشاشه العظام، زي ما احنا قلنا، لان هرمون الاستروجين هرمون ايه؟ هرمون بناء للعظم، وهرمون بناء للغضاريف، نعم. وهرمون بناء للعضلات بالنسبه للايه؟ نعم. بالنسبه للسيدات. نعم. فده مهم جدا. اول حاجه ويؤثر على الحاله النفسيه طبعا. نعم. طبعا يؤثر على الحاله النفسيه بالسلب. نعم. ويقلل النوم. الست اللي عندها نقص في الاستروجين نومها بيقل يا استاذ عمر. أيوة. فبالتالي افراز هرمون النمو برضه يقل. يعني هنا بقى نقص الاستروجين يقلل هرمون النمو. نعم. ويقلل البصر يضعف البصر. تلاقي الستات الكبيره في السن نظرهم ضعيف بسبب نقص افراز هرمون الاستروجين. وزي ما انت قلت بيقلل المزاج. الست احلى وقت عندها واحلى مزاج عندها لما هرمون الاستروجين بيبقى عالي جدا وقت التبويض. تلاقي دايما الست رايقه لان الاستروجين بيروق الدماغ. انما لما يكون الاستروجين قليل تلاقي الست ايه؟ عصبيه جدا وعندها عصبيه شديده جدا. فهرمون الاستروجين ده هرمون من هرمونات المزاج عند السيدات طبعا. نعم. خلينا نقول تاني حاجه. تاني نبات طب معانا بيعوض نقص الافراز بتاع هرمون الاستروجين، وبننصح بيه امهاتنا دايما اللي هم بعد سن ال 45، وده حلقه مهمه جدا لازم كل امهاتنا تشوفها. هو نبات الشمر. نبات الشمر اللي هو اسمه في الخليج الحبه الحلوه. نبات الشمر من النباتات الطبيه الجميله خالص، طعمها حلو جدا زيه زي نبات اليانسون من النباتات العطريه. انا مش عارف ليه الناس بعيدة عنه ما بتشربوش كتير، مع انه من النباتات الطبيه الامنه جدا. اي نبات طبي يا استاذ عمر بنديه للحوامل فهو نبات امن. اي نبات طبي بنديه للاطفال فهو نبات امن. النبات الشمر من النباتات الطبيه الامنه للاطفال الصغيرين المولودين لسه طالعين من بطن امهم كده، ممكن تشربوا شمر عادي. نبات الشمر امن كمان للحوامل لانه من النباتات الطبيه الجميله اللي بتساعد الست اما تدخل بعد النفاس، في فترة النفاس اللي هي بعد الولادة يعني. اما انت هنا بقى ما عندكش المشيمة اللي بتنتج الاستروجين، فانت هنا الست بيحصل لها نقص رهيب في هرمون الاستروجين. لو هي ما شربتش شمر، لو هي ما شربتش يانسون، بيحصل لها اكتئاب رهيب جدا اسمه اكتئاب ما بعد الولادة. وده واحد من ابشع انواع الاكتئاب على الاطلاق. ده حصل ليه؟ زي ما انا قلت لك، احنا هرمون الاستروجين ده هرمون مزاج كان عالي جدا، لان احنا كان عندنا عضو زيادة في جسم الست اسمه المشيمة بينتج الاستروجين. فخلاص بقى حصل حمل، حصل ديليفري، حصل ولادة، فالعيل خرج مع المشيمة. فما العيل خرج مع المشيمة فهرمون الاستروجين اللي كان عالي جدا فجأة وقع من فوق لتحت. فعشان كده حتى الست اللي بتبقى منفوخة في الحمل بعد هرمون الاستروجين ده بيحبس مية، ترجع لضعها، بتلاقيها يعني المية بدأت تلم بالظبط. فانت عشان ما يحصلش انهيار عصبي ليكي بعد الولادة لازم برضو تحافظي على الأغذية اللي فيها نسبة عالية من هرمون الاستروجين والمشروبات الطبيعية اللي بتعوض انتاج هرمون الاستروجين اللي هو نبات اليانسون ونبات نبات الشمر. لسه هنتكلم عن بعض النباتات الطبية التانية بتعمل كده برضو. نبات الشمر من النباتات الطبية اللي بتشتغل كاستروجين او كفايتو استروجينات نباتية. منشور عنه دراسة في يونيو 2012 في كوريا بتقول لك ان الشمر من النباتات الطبية اللي بتبني العظم والغضاريف. ده غير دوره المهم جدا كمسكن. نبات الشمر من النباتات الطبية كمان اللي بتسكن الآلام طبعا، وهو من النباتات الطبية اللي بتحسن الذهن جدا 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 جدا. دايما له علاقة بالذكاء طبعا، لان الاستروجين دايما هو هرمون العقل. دايما تلاقي يا استاذ عمر ان الستات اكثر عقلانيه من الرجال. الرجال عندهم الاندفاعيه اكتر لان هرمون التستوستيرون اللي هو هرمون الذكوره بيعطي اندفاعيه. وبتلاقي العيال اللي هم بياخدوا الحقن بتاعه هرمون الذكوره حتى تلاقيهم عندهم اندفاعيه شديده. عكس الستات تلاقي عندهم العقل راجح. ليه؟ لان هرمون الاستروجين هو اللي بيدي الرجاحه بتاعه العقل، هو اللي بيخلي في ذاكره كويسه. اما تلاقي الست على فكره بالمناسبه عندها نسيان شديد جدا، اعرف بس هتجحوا كده ان هرمون الاستروجين عندها في عندها مشكله كبيره جدا. طيب في عندك دراسه ثانيه منشوره في 2018 في ايران بتقول ان الست لو استخدمت الشمر بانتظام بعد انقطاع الطمس هيمنع لها الهرش بتاع المهبل اللي بتكون وجفاف المهبل. الست بعد انقطاع الطمس بسبب نقص انتاج هرمون الاستروجين بيحصل لها ضمور في المهبل يا استاذ عمر. فانت عاوز ان انت تعيد بناء الخلايا بتاعه المهبل اللي بتنتج الماده المخاطيه اللي بتطلع ساعه الجماع وبتسهل الجماع. فمين اللي يعمل كده ويخلي الجماع سهل وبسيط بعد انقطاع الطمس؟ هو استخدام الشمر كشرب بانتظام. والدراسه دي اتنشرت في ايران في 2018 في مارس 2018. الدراسه الثالثه
في يونيو 2015 في كوريا، دي دراسه ثانيه في كوريا في الشمر برضو، ان الشمر مع الحلبه من النباتات الطبيه اللي بتساعد في علاج مقاومه الانسولين، فبالتالي بتساعد في علاج الوزن الزايد. كويس جدا. فالان لو انا في يعني اذا الشمر ليه علاقه بالانسولين؟ الحلبه طبعا بتقلل الانسولين، مقاومه الانسولين طبعا، حتى الحلبه بتعالج السكر عشان كده. نعم. لو زاد الانسولين شربت حلبه، الحلبه بتنزل الانسولين الزياده ده وبتظبط الدنيا خالص. ومن النباتات الطبيه الخطيره في علاج السكر. اللي الناس بتقول دايما بتعمل ريحه، فاحنا مش ما الناس ما هنقرب لها. بتحبهاش عشان الموضوع ده. طبعا هو في طريقه اللي انت تقلل بيها الريحه بتاعه الحلبه، اللي انت تشرب مع الحلبه نبات المريميه او المرمريه، يعني حسب النطق الاثنين صح. نعم. مريميه، هو المفروض اسمه مريميه نسبه للستين مريم، وهنبقى لما نيجي نشرح الامراض المرتبطه بالسيدات هنقول ليه اسمه اصلا مريميه. فهو اسمه نبات المريميه نسبه للستين مريم، او احنا بنقول عليه في مصر نبات المرمريه. يعني المرمريه. نعم. ايا كان، سيج، مريميه، مريميه من النباتات الطبيه اللي انت لو شربتها مع الحلبه بتقلل الخروج بتاع ريحه الحلبه في العرق. ولكن طبعا احذري تماما لو انت مرضعه، المريميه او المرمريه من النباتات الطبيه اللي بتنشف الصدر، بس ينفع لمين؟ للست اللي عندها زياده في هرمون البرولاكتين، اللي اصلا واحد من الاسباب بتاع انقطاع الدوره الشهريه، وان الدوره الشهريه مش منتظمه، والانفيرتيليتي، او زي ما انت قلت لك، زي ما حضرتك قلت، تاخر الانجاب او ضعف الخصوبه. فلو انت عندك ارتفاع في البرولاكتين عليكي وعلى المريميه ملوش حل فعال جدا، وهيخليك ان شاء الله تحملي باذن الله عز وجل، وكل حاجه ان شاء الله بالعلم، مفيش مشكله خالص. الوقت معاكم بيجري بسرعه جدا. في النهايه لا يسعني اشكر ضيفي الكريم دكتور احمد ابو النصر، اخصائي النباتات الطبيه. بشكر حضرتك شكرا جزيلا وجزاك الله خير على المعلومات القيمه. الوقت معاكم بيجري بسرعه جدا لانه هو بيدينا معلومات مرتبه منتظمه، بيمسك كل نقطه ويفصصها بكل بساطه. الراجل ده كلامه نقدر نقول ان هو بيطلع من القلب للقلب. اشكركم ودمتم في رعايه الله وامنه، ونلتقي في الحلقه القادمه. عندنا رابع نبات هنعرفه في الحلقه القادمه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مشاهدينا الكرام، شكرا جدا على 1,000,000 مشترك وعلى 50 مليون مشاهده على اليوتيوب. مش عارف اقول لكم ايه الصراحه، شكرا جدا على دعمكم لينا. هكون اسعد واحد لو عملت لايك للفيديوهات وشير للفيديوهات بتاعتي على الفيسبوك والواتساب، وتعمل كمان سبسكرايب للقناه، وما تنساش طبعا تفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. وهكون اسعد انسان لو كتبت كل اسئلتك ليا في الكومنتات، انا برد عليها كل يوم بنفسي. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء.